زعما عييت كان éviter ن éviter ن éviter، ولكن لا يمكن، لا يمكن، لا يمكن، خصنا نهضروا فيه. بنات، توني جيتنا هافانا Beach Club، ياك؟ فيها بعدا، فيها كلشي. انا déjà جيت الحسيمه وجيت الحسيمه، ولكن الحسين وريفينو جابوني من هنايا. الحسين كنعرفو من العام اللي فات، عطاني jet ski نلعب بها اول مره، وغدا غادي نتشوى حيت نسيت كيفاش كيسوقوا ال jet ski. ومعايا واحد الضيفه، شنو اسمك؟ نسيت. منال. منال اخوتي، كنا جالسين، قالت لي جيبي لي الطفايه نعسكم. كانت جالسة كتهضر في التليفون وحنا جينا مور الولد، ياك؟ بالطوموبيل جبرنا، جالسة هي كتعرفني، قلت لها سلام، لاباس، بخير، وانا نقول لها تشرفين. قلت لكم، قلت لها تخرج معنا، قالت لي اه نخرج. شوفوا على زين، شوفوا على زين، ما شاء الله، حتى هي عطله هنايا. صافي، جينا ناكلو salade. الله الله الله. Good morning. صباح اي حاجة مزيونه في الدنيا، وخا الجو لا يبشر باننا سوف نعمل activities، حيث الجو مغيم جدا والحالة الشتاء وتقدر تطيح الشتاء، ولكن واخا تطيح الشتاء غادي نعملوا activité هادي. mais قبل باغي نهضر في واحد الموضوع. زعما عييت كان éviter ن éviter ن éviter، ولكن لا يمكن، لا يمكن، لا يمكن، خصنا نهضروا فيه. بنات، المغرب ديالنا كاملين، حنا كمؤثرات ومؤثرين المغرب ديالنا كاملين، نقدروا نسافروا فين ما بغينا، في الساعة اللي بغينا. وانا déjà قلت لكم، الانسان كيعمل اللي بغى مع من ما بغى وفي الساعة اللي بغى، حيت صافي حنا في يدنا. واش ربي انا عطاني الوقت باش ن profiter في حياتي، وانتم تبقاو تلصقوا لي التهم، تبقاو تلصقوا لي فلانه علاش مشيتي ديك البلاصة اللي نفس البلاصة اللي مشى ليها ال ex ديالك. évitez، évitez. واش هادشي غيبقى épinglé عندي ولا شنو؟ صافي la relation. الدراري، حسين كنعرفو انا في العام اللي فات، تعرفنا عليه انا وال ex ديالي. ملي تعرفنا عليه، تعرفنا عليه كخدمه، فملي تفارقنا، ملي كيتفارقوا جوج كيديو شي groupe ديالهم و groupe. حنا ما عندناش الحرب هنايا العالميه، حنا عندنا خدمه، خدامه، point barre. الخدمة تجمعنا في بلاصة وحده وكل شيء عادي جدا. هذا ما كيعنيش انك انت تبعه ولا هو تبعك، ولا علاش مشيتي من بلاصة بارح فلان فلانيه اللي كان كيمشي لها هو. ملي تشوفوا شي واحد كيطاقي شي واحد، عرفوا ان هذيك خدمه. اي حاجة كتشوفها بال tag خدمه، ديك خدمه، ماشي هذيك انك تينا تبع فلان ولا فرتلان. point barre، ça suffit. عافاكم، الله يخليكم، خليونا نعيشوا حياتنا tranquille بلا فتن. اليوم غنديكونيكتاو، غادي نعومو ensemble. نقول ديك ستوريات الواعرين اللي كتعرفوهم عليا. كانت عندي appel ديال الخدمة قبيلتي وانا كن négocier معاهم واحد la texture فيه. يا سلام يا سلام، excited حيت غادي نعومو ensemble. ما كرهتش نجمعكم كاملين نعومو ensemble مع بعضياتنا، نوريكم مهارات ديال العوم ديالي كيفاش عندنا. هذا هو gel nettoyant اللي كنستخدم، ياكو؟ بزاف ديال الناس كتعرفوهم وكتثقوا فيهم، فهما كيستعملوا نفس la marque. mais بغيت اليوم نهضر لكم هاد الصباح على CDE. CDE جاني بزاف ديال les questions عليه ملي كن partager gel nettoyant، كيقولوا لي واش داخل مع pack ولا كيتباع بوحديتو؟ لا، هذا كيدخل مع pack، و pack كيتحسب واحد الثمن اللي هو ما يمكنش. ولكن الا بغيتي دير بوحدو، زعما ما عندكش باش تشري pack كامل، تقدر دير غير غير ب 199 درهم ولا livraison gratuite. 199 درهم la livraison gratuite. الغيتي اي بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش، اما بالنسبة للناس اللي كيعرفوه راه déjà كيكومونديوه، كومونديوه، يعاودوا ريكومونديوه. هذا كيزول لك الهالات السوداء، كيخفف لك المكحوليه ديال les cernes ديالك، ديك النفخ اللي كيكون sous les yeux حتى هو كيحيدو لك، وحتى les rides. كيتستعمل بهذه الطريقة هكذا، هذه ديالو باردة، فيه الكافيين، فيه البيوتي، فيه نياسيناميد. Vraiment فيه بزاف ديال les ingrédients اللي غادي يعاونوك باش يحيدوا لك هاد ثلاثة الحاجات. هو 3 en 1. الناس اللي كيدخلوا عندي جدادين يعرفوني انا شنو كنستعمل في الروتين ديالي الليلي. بالنسبة le site، غنخلي لكم هنايا فين تكومونديوه. تقدروا تكومونديو تما ال pack كامل ديال خوله كوين، ولا تقدروا تكومونديو غير ال Réti Eye بوحديتو. ساليت، لبست لك اختي الشاشيه ال rose Barbie Barbie، عملت الضفيره باش نمشي نغطس اختي، ولبست هاد البركيني هذا. شوفوا كيفاش كيجي، واو، واعر واعر. شوفوا الظهر ديالو كيحمق. صافي، وعملت هاد ال sac. بالنسبة les burkinis بحال هكذا من عند شيري لوك، كيجي شورت، كتجي هذا كيجي فوق منه فالده، ولكن انا اصلا الفالده ما غير غتبرزتني وصافي، على حسب الغاطس وداكشي. خديت معايا واحد اخر باش الا عملت jet ski نلبسو. المهم، بالنسبة la page ديال les burkinis نخليها لكم، حيت كاين بزاف ديال البنات كيعملوا swimming في مدارس وديك الشيء، فيقدروا يحتاجوهم حتى في الشتاء. وصافي، هذا ما كان. لبست عليا تشينكلا وغادي نمشيو. Bye bye. اليوم فيديو واعر. لي l'appartement اللي نتينا فيها مزونه بزاف اخوله. ما كناش عارفين ان في الحسيمه كاينين les appartements هكذا كبارين ومتولين، نقيين وكل شيء. انا نوريكم بعدا. هي جات في اجدير، في اجدير. ها هي الزنقه، هي هذه Royal Rif Appartement. مهم، شوفوا غير الدخلة ديالها كيفاش عامله. هنايا كيعطيوك الارقام ديال les appartements و زعما شنو فيهم. هنايا كتجبروا هنايا la réception، كيفهموكم كلشي، كيعرفوكم في كلشي. مرحبا بكم عندهم. انا صراحة التعامل ديالهم كيحمق. من البارح، شنو خصك؟ شنو بغيتي؟ شنو نجيبو لك؟ لا لا، ما تبانش. شنو بغيتي؟ شنو نجيبو لك؟ كلشي. صافي، دابا غندخل مور الطوموبيل ديالي باش نمشيو. I'm so excited. المهم، الشتا كطيح ولكن الجو اكثر من رائع. اليوم غادي نعمل واحد التجربة خطيرة جدا، واعرة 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 واعره. نخليكم بعدا التفاصيل ديالها في ال reel، ولكن غادي تشوفوا. ها هما الاجواء، الشتا كطيح، يا سلام. عندك دينا تصورنا. Déjà معدلين الماكله. هادو وبصحة والراحة. Le détendeur شنو فيه؟ فيه l'embout كتحشى في الفم. عندنا هادي la moustache، منين الهواء غيخرج منه، وعندنا هادي la purge. علاش عندنا la purge؟ الا كنتي تحت الماء جاتك شي ضحكه وخرج لك détendeur من الفم، شنو غيدخل لك هنايا؟ الماء. شمن الماء؟ سيدي اسمي، رد البال عليها. Donc ملي غترجعها، جوج الحلول. الحل الاول غتصوت باش الماء اللي داخل يخرج. الحل الثاني غتورك هنا باش الماء اللي داخل يخرج، d'accord؟ الا رجعتي فمك وجريتي غتشرب. تشرب. شنو غتشرب؟ غتشرب الماء. سيدي سيدي. آه. دازت واحد المغامرة، يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. دابا انا كنعاود صوتي حيت غنعمل voix off. كنبان مزيان ياك؟ غنعمل voix off في ال reel. لا لا، ما تبانش. لا لا، غير pardon. قلت لكم صافي، شوية وغادي ننزل la vidéo. انا نجيو. ماشي مشكل، صافي قطعتي لي فيديو كنصور، ماشي مشكل، هذا غير الحسين. زيد يا السلام، ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش. شوفوا، عدلته وانا مغرمه، كنبتسم وانا كنعدل فيه، كنصور وانا في اعماق البحار، كنصور داك الشيء، كنحاول ما امكن انني نوصلكم. وانا عملته عن طريق بودكاست، زعما كنقول لكم شي حاجه، يا تجربه يا mais انا عارفه ملي كنعمل واحد الحاجة كنعملها كتنال الاعجاب ديالكم كاملين. mais هادي، شوفوا، دائما les vidéos ملي كنخدمو كنقول لكم هذا احسن فيديو، هذا احسن فيديو، بصح هذا احسن فيديو. وملي كتمشي تعالج نفسيا في البحر، خصكم تجربوها، خصكم تجربوها، ضروري خصكم تجربوها. ايوا هذه هي الكاميرا اللي كنصور بها، عندها جوج جهات، كتسمى 360، ها هي Insta 360 X5. OK، هي هذه كتشعل فحال هيدا، ما غتبان لكمش دابا زعما داكشي ديالها، mais هي هذه. و كتشريو معاها هاد العكاز هذا اللي فيه تقريبا 300 سنتيمتر، المهم ماشي تقريبا 300 سنتيمتر. هذا هو اللي ما كيبانش، كيبان اليد transparent بحال اللي ما هزات شي حاجه، بحال الا عندك ديك نسيت شنو اسمها هذيك، نسيت شنو اسمها ديك الكاميرا اللي كتعلى في السما بحال. mais هذه كتخشى في الماء، هي اللي كتعطيني ديك الشكل ديال الكره الارضيه، هي اللي كتعطيني داكشي كامل. المهم غنخلي لكم la page ديال وينا شوب، هي اللي كناخذ من عندها matériel التصوير ديالي. نقولوا هاد الوريضه وغادي ندخلو ندوشو، حيت خارجين كاملين مجموعين هنايا كيتسناوني غير انا. شوفوا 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 الشعر، شوفوا شوفوا الماء البحر. وغدا عاوتاني نقول لكم عاود، لا ما نقول لكمش، خلوني تندخل ندوش. اخر مغروفه كانت في البواطه اللي فاتت، دي بروتين ماشي شي حاجة اخرى. بسم الله نفتتحو. ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش الريحة اللي فيها معدله ما نقولكمش باش معدله. طمعه دانون، هذا يبقى لي الصباح هنا باش نوصلوا للموضع فين غنتعشى ويكون déjà جاني الجوع. غنعمل مغرفه ستيتوا باش نقدر نخلط. هادشي كيجي خطر ولكن ماشي مشكله. خلطتها في الزلافه، حطوها مع العصير مع l'avocat. نزيدو اخر، بسم الله. سلاو وبواطه، ولكن ما نهضر لكمش عليها، تزيدو تبقاو تسقسيوني عاد نهضر عليها. اما بالنسبة للابوبو جديد عندي في سنيسله، شوفوا لي سنيسله كيفاش كتجي. هذه rose gold ولكن فيها لابوبو، شوفوا واو. وخديت هاد الحويلقات هادو كيجيو بحال شكل piercing اللي كتجي في الكرش، كيجيو هكذا، كتجي هادي خارجه من هنا من اللور، لكن كيجيو كيحمقوا، كيجيو مع classe مع كاجول عادي. وخديت هادو ما كيكحلوش، كنعوم بهم. خديت هادي بيضة وهادي ديال باب منصور، وهاد النوبة بغيت نوع وخديت هادو اللي كيجيو هنايا. ما عملتش حاجة في يدي من غير les bijoux ديال ياسمين. ياسمين مرة اخرى كنت بارطاجيت معكم قبل ما نسافر، قلت لكم مشيت خديت من عندها شي حاجات، خديت من عندها هادشي، باقي واحد السلسلة اخرى ديك الساعة نبارطاجيها معكم، ولكن هذه اللي عجبتني مع ال outfit. شوف. ياسمين اللي ما كيعرفهاش راه صاحبتي كتبيع rose gold، ما كيكحلش نهائيا. عمري ما بارطاجيت شي وحده كتبيع inoxydable الا ياسمين.